لو عندك مفتاح ذهب شو بتفتح فيه؟ معك نصف دقيقة او اقل، 3-4 دقائق تحكي فيهم، شو بتفتح فيه؟ افتح بباب الامان للشعب العراقي. يا عراق ترجع شي اكيد بحالك، يضحك نهارك يا وطن ويليلك، جرحك جرحنا وانت ابونا.